هذا شفطنك وجيت هيج وقت؟ والنوب شنو خلاك تجيب الولد؟ يعني غير انت امي وهذا حفيدك، لو نرجع شو تقولين؟ لا مو هيك قصدي. زين زهرة شلون خلت الولد يجي؟ زهرة نفسيته طيبة مو مثل ما تعتقدين انتي. ايه شو نسوي هسه؟ صيح الولد هسه يكسر شي ويضيع تعبي. خليه اساسا هو واعي بس عنده فضول يشوف المختبر. يابا يابا الحقني راح اموت. لك هذا شو وجهك ازرق مصخم؟ يا محتي شنو هذا؟ شفت جرعة عجبتني واشتهيت اشربها طلعت مرة. الله ياخذكم هسه ضيع تعبي والنوب هم تعب حتى اسوي له علاج. يوم فدوة شوفي له حل. راح اموت انا مو؟ لا وليدي ماكو شي خطير. لك هاي يوم كل هذا التأخير على مود جرعة؟ ارتاح ابني هسه اجيب لك الجرعة وترجع مثل قبل. اذا رجعت صحتي جيب لي Play Four. والله اذا ما سكتت هسه خليك هيك وتموت. هذا احسن علاج الحفيدي حسب وصفة الطب السحري. بس انطيكم الجرعة اريد تمشون منها ما تبقون يمي. شقد باليوم انطيه وبعد الوجبة لو قبل؟ هذا مو علاج، هذه جرعة سحرية تشرب مرة تتعالج قبل. ابقوا سولفوا لحد ما اموت. يلا انطيني. اخ شلون زيارة ابد ما موفقة. ها شو جيت من هسه؟ جدتي طردتني بدون حياة ولا خجل. ابنك هذا الله مسويه بس للمشاكل. ليش شبيه؟ لو هاي حجة ما تريد يجي يمها. اول من رحنا هناك اختفى دقائق واجا وجهه ازرق، طلع شارب جرعة. صوت امك وليش تخلي مختبرها مفتوح للرايح والجاي؟ المفروض الجهال ما يطبون. خطية امي رجعت ساعات وهي تسوي علاج. طردتكم قبل الغدا حتى ما تغديكم. والله اعرف سوالفي. المهم هسه وين الغدا صبيه؟ ما سويت عبال تتغدون يمها وين قلت امشي نفسي بشيبس وعصير. ادفع الحساب. والله ما شربنا بعد. الله ياخذك اصيلي غير متت الا شوي. هاي حتى لو واحد يهددكم بسلاح ما يصير بيكم هيك، بس لان دفع الحساب يخوفكم. شلون كلاب شي الصينيين؟ سلامات شبيبنا قالوا صاير ازرق. اي والله كنا عند امي وشرب جرعه وحب يجربها. الحياه مو مال بس نشرب جرعه. لحظه هذا رقم غريب خل اشوفه. الو السلام عليكم. قلنا انت قاطع قنبوره؟ لا انا قاطع مسعور. المهم الف الف مبروك. خير على شنو تباركني؟ على حظك جايف؟ اذا حظك جايف وربحت اليا نصيب، لو زين حظك شنو راح يصير لك؟ وشنو هذا اليا نصيب؟ انت ربحت $1,000,000، تعال للمكتب معنا واستلمه. لا يا بلاء. عاش العراق. خير شكو؟ مو وقتكم هسه، خل اروح استلم اليا نصيب. والله انت اللي ابتلي كذا ما بطلت هاي السوالف. هذا شبيه ابوي يمكن انجن. هاو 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 ها. الحمد لله على نعمة العقل. هذا شبيك شخطت؟ لا تلوموني اذا شخطت. قوم خاشي قوم وياي. وين؟ اذا على امك كل شيء عود يلا روح، لان هناك حتى ماي ما تنطيكم. لا ولك اتصلوا علي يقولون ربحت $1,000,000، تعال استلمهن. يجوز ذولا مجرمين حتى يخطفوكم ويطالبون بفدية، عود منين اجيب لهم؟ بطلي تفكيرك هيك، عوف الجانب السلبي، انظري للايجابي. مكتبهم معروف وندليته، هسه اخذ خاشي ونروح له. ما عبالي هذول يطلعون بعيدين هالقد. اي والله شقد مشينا؟ لو ادري كان اخذت تاكسي والكروه من $1,000,000 ادفع له. بس نستلم هذا المليون تجيب لي Play Four. والله اذا ما سديت حلقك ارجعك منين ما جيت. يا ابويا خاشي جاي تشوف؟ اكيد هذا حلم. انا هم مثلك ما مستوعب بعدني. هسه شو نسوي بهاي الفلوس؟ امشي نعيش ونتونس، باكر كنا نموت وما نستفاد شي من الدنيا. انا هسه العراق الوحيد اللي مستقبلي بامان. فعلا الدنيا حظ. وين كنا وين صرنا؟ تذكرين كنا على راتب تقاعد وحالتنا احسن حالة بالمنطقة. امك هاي طردتكم هسه اكيد ما يتقاهر. شقد حاولت اخليها تسكن ويانا ما قبلت، خلت في اعمال السحر والشعوذة. هاي الفلوس جدتي سوت سحر يجيب فلوس وانا شربت الجرعة وهسه طقينا من وراي. شوية وتموت وقتها. هذا كله حظي ظل مقصر وياي لحد هسه بتالي عمري ابتسم بوجهي. هسه ما قلت ليش وقت تجيب لي Play Four وفلوس وعندك ما بقيت حجي. انت تريد تجلطني باحسن ايامي. شو تريد؟ ها هسه شو تريد؟ هسه انجلط من قد ما شربت شاي. وانا نفس حالتك. شيشة قاطع مكانهم خالي. قاطع هذا من ربح مليون وكثرة فلوسه بطل يجي وبعد ما يعترف بينا. لا تظلمه، يجوز مشغول وهسه يستثمر ويجوز يسوي شركات بفلوسه. ان شاء الله يطلع حكيك صحيح. بس ملاحظ شغله من راح قاطع صرنا نشرب شاي هواي. يمكن الخلل كان بقاطع. اقول لك انا محتاج شوية فلوس، خلي اروح القاطع بلكت يساعدني. ما عليك قاطع طيب ومهما كثرت فلوسه ما ينسى صحبانه. Baby calm down. Calm down. او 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 او. هاي يشتغل على السلف وما ندري. امشي من خلقتي يلا. يابا هذا واحد لابس دشداشة بيضة يصيحك، منو هذا بالله؟ اطرده لو تستقبله؟ ها؟ لا خليه، اليوم مزاجي عالي، خل اشوفه منو هو شي يريد. هسه قل لي انت شو اسمك وابن منو؟ قاطع، معقولة ما تعرفني؟ لا تلف وتدور، قل لي منو انت وش تريد؟ شو بسرعة هيك الفلوس تنسيك صاحبك. لك انا وانت كنا يوميا بالقهوة. بالقهوة؟ هاي شو وقت؟ اساسا عندي ماكينة بالبيت يوميا تصنع قهوة ويوميا اشرب، بس قل لي شو تريد؟ غير بالاول تتذكرني وتعرفني، عود يلا اقول لك شنو اريده. معرفة؟ لا والله ما اعرفك. حسبي الله على الفلوس اللي سوت بيك هيك، بس مو صوجك، صوج الصين اللي ورطني وقال لي انت انسان طيب وما تنسى اصلك واصدقائك. حبيبي اذا جاي تسلك بالحكي روح الله ينطيك. ها انقلب السحر على الساحر. جاسم وخر من يمي، مالي خلقك ترى. ها هاي صار سنين قاطع يتوسل بيك تسكنين وياهم وما قبلتي، هسه حتى انت ما يعترف بيك. قبل كانوا فقر، وين اسكن وياهم؟ هسه الفلوس والخير كله لزهره. عندي اقتراح، زين ما عندك فد سحر شي يبوق لنا شوية فلوس من قاطع؟ والله حتى تفكيري ما ظل براسي. حقك عمي، والله هاي صدمة طيرت عقولنا كنا، مو بس انت وحدك. علميني سحر وانا اشتغل لحد ما ترجع صحتك. جاسم سوي فضل وروح مناه، هو ما بقى لك حد بس انا، حتى ابنك نساك وما يعترف بيك. قلت اليوم تجربون البعير المشوي. هو العراق بيه بعران؟ اي بيه، بس انا وصيت هذا من السعودية، جابوه لي هنا، طبخ لنا اشهر مطعم بالعراق. صدقون بعدني ما مستوعب، صار ايام ما اطبخ ولا اشيل هم الاكل والمسواق. المفروض تجيبون Play Four وهسه كلنا قاعدين نلعب سوا. اكل هسه لا ارجع للسعودية. دزني وياه. ادزك للهند، هناك تاكل من اكلهم الشعبي. سديت نفسي، هسه شلون اكل؟ هذا يتصل الشيخ. الو قاطع، تعال بسرعة. خير شكو؟ تعال الموضوع ضروري حيل. لك يا صين انت ما شفت، والله مو قاطع اللي نعرفه. لا يا باش دعوة، معقولة هيك يسوي؟ لك والله لو ما فاني لهاي الوردية ما كان عرفته، متغير 360 درجة. 360 هي نفس الدرجة صفر، يعني ما متغير، قول 180 درجة. هسه غير تقعد نيوتن، والله طردني طردة حتى انا استحيت على شكله من طردني. صدق باكر عقبه يروح منا الفلوس لان تكبر وشاف نفسه ويرجع لنا مثل والله ما يرجع، يروح للتشول يسكن، ما اريد اشوفه لا بالمقهى ولا بطريقي. ايش رايدين مني؟ والله عفت بعير مشوي واجيت. لا يا ملعون وما تعزمني؟ انتم مو مستواي حتى اعزمكم، بعد لكم هواي. هسه راح نعرف وين مستوانا وين مستواك، بس بالاول اسمع شخطان. قاطع انت فلوسك هاي من اليانصيب مو؟ اي بلي، قبل ساعة هيك اتصلوا علي وقالوا لي ترى قاطع ربح اليانصيب بالغلط وهن الغير شخص. لا يا بلا، زين ليش ما اتصلوا علي يعني؟ انت متكبر وما ترد على اي احد، دشوف موبايلك متصلين عليك 20 مرة ولا فندي ما ترد، واتصلوا علي حتى رجع الفلوس بالقوة، بس انا صرفت هواي من الفلوس. المهم جيب اللي بقن واللي صرفتهن راح تدفعهن، وهم ياخذون بيتك وسيارتك وكل املاكك، افتهمت؟ خاش بقي لي شوية مي طشت هن شوي شربتن وما شبعت. والله حالتنا كانت كل الناس تحسدنا، وهسه احنا نحسد حياة حتى الكلب. لو جايب Play Four ما كان وصلنا لهذا الحال، على الاقل بهاي الوضعية ما نضج نلعب واظل اخسرك بهاي الصحراء. والله العن ابو اليانصيب، لا ابو يربح اليانصيب، لا ابو يركض ورا هاي الفلوس. هذا منو يتصل وانا بشحني 2%؟ الو انت قاطع قنبوره؟ لا انا قاطع مسعور. المهم مبروك ربحت ويانا $1,000,000. صدق؟ لحظة جايكم. مرجعنا لهذا المكان، بس حطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس، عسى الله يرزقني ب Play Four.